السلام عليكم ورحمة الله. دونك مجموعة من الطلبة طلبوا مني باش ندير دي فيديو نراجع فيها الكور تاعنا كامل، يعني من البداية حتى الشيء اللي وصلنا له دروك. دونك غادي نبدا من البداية، يعني لي ديفينيسيون اللي غادي نحتاجوهم حنايا، ومن بعد غادي ندير دي فيديو تاع 10 مينوت ان شاء الله. غادي ندير دي فيديو ندير دي زيكزامبل ونخليكم دي زيكزارسيس باش ديروهم نتوما في الدار. جيسبر ان شاء الله غتبعوا معايا الفيديو هادو باش على الاقل تتقدموا ان شاء الله في الدروس تاعكم. نبداو بسم الله على بركة الله. دونك الكور تاعنا سي ان كور d'algorithmique. نبداو بلا ديفينيسيون تاع سي كوا ان الغوريثم. ان الغوريثم قلنا سي une suite d'actions à exécuter pour l'obtention d'une solution à un problème donné. دونك شنو غادي ندير مجموعة من العمليات ولا من التعليمات، الهدف تاعهم باش نوصل لحل معين. صحيح؟ كل تعليمة هي مرحلة من مراحل الالغوريثم تاعنا. صحيح؟ مثال قال افيشي لي ميساج، افيشي بونجور مثال، ولا مثال حسب لي المجموع تاع 1 زائد 2 اكسيتيرا. صحيح؟ انا قلنا بلي عنده كالكو بروبريتي غادي نفوتوهم هذا ما نحكوش عليهم. ان بروغرام سي كوا ان بروغرام؟ C'est presque la même chose. Un programme informatique est une succession d'instructions exécutables par l'ordinateur. Les instructions sont écrites dans un langage de programmation. يعني كي نحكوا على algorithme نحكوا على نلقاو ستيلو، كي نحكوا على البروغرام تاعنا رانا نحكوا على بروغرام اللي اكزيكوتا في لا ماشين. صحيح؟ سي لي ميم برينسيپ. سي بون. دونك كي نحكوا نزيدو نكملو صحا. دونك un compilateur c'est un programme qui permet de traduire un texte écrit dans un langage de programmation on a un langage machine. يعني لا ماشين تاعنا ما تفهمش اللغة تاع الإنسان، que ce soit البروغرام تاعنا انفورماتيك ولا اللونغاج ولا الالغوريثم تاع اللي غادي نكتبوه بلغة مفهومة للإنسان. لا ماشين باش تفهم هاد الحاجة. دونك لو كومبيلاتور الدور تاعها هو لا تراديكسيون، هو لانتربريت اللي غادي يترجم لنا الكتابة تاعتنا لا ماشين باش تفهمها، واللي ريزولتا اللي غادي تعطيها ماشين هو غادي يترجمها لنا باش حنا نفهمها اكسيتيرا. صحيح؟ اللونغاج ماشين اللي هو اللونغاج بينير 0 et 1. Donc pour résoudre un problème باش نحل مشكل معين لازم الأولى analyser et comprendre l'énoncé du problème، يعني لازم نفهم البروبليم تاعي لازم نحله. Deuxièmement, si c'est possible décomposer le problème en sous-problèmes plus simples à résoudre، نقسم البروبليم تاعي. ثالثة extraire à partir de l'énoncé du problème، عندي بروبليم معين كي نقرا البروبليم تاعي نعرف 3 صوالح، نعرف لي دوني اللي غادي نحتاجهم، نعرف لي ريزولطا اللي راني نحوس عليهم انايا، ونعرف لي ديفيرون زيتاب كيفاش غادي ندير، يعني المراحل اللي غادي نتبعها اللي هما لي انستركسيون تاعي كي بيرمي دو ريزودر لو بروبليم. سي بون. اي على فان ليلابوراسيون دان الغوريثم. مثال عندي ان بروبليم ولا ان الغوريثم كي كالكول لا سوم دو دو نومبر ا اي بي. كي قلت لك انا لا سوم دو دو نومبر هنايا ملي البروبليم تاعنا هنايا عرفنا بلي لي دوني تاعي هما ا اي بي. شنو نحوس عليه؟ نحوس على لا سوم. دونك لي دوني تاعي هنايا هما ا اي بي، لو ريزولتا تاعي اللي نحوس عليه هو لا سوم. كيفاش غادي نحسب؟ غادي ندير ديريكتومون ا بلس بي، الريزولتا اللي غادي نتلقاه نحطها في لاصوم. دونك نشوفو من بعد هاد لا سيكسيون كيفاش تنكتب. صحيح. عندي دوطخ الغوريثم نحسب لا مويان مثال 3 نومبر. دونك لي دوني هما لي 3 نومبر، الريزولتا تاعي هو لا مويان. كيفاش غادي نحسبها؟ نجمعهم كاع، اون فوا نتلقى الريزولتا نقسم على 3. لا فالور اللي غادي نتلقاها هنايا، القيمة اللي غادي نتلقاها نحطها في الريزولتا تاعي اللي هو لا مويان. مثال واحد آخر اللي هو اكس بلس بي. هنا قال لك ديريكتومون قال لك بلي عندك الريزولتا تاعك غادي يحط في الاكس ولي دوني تاعك هما ا اي بي اكسيتيرا. صحيح. عندي تروازيام اكزومبل، هذا اكزومبل شباب. واش عندي هنايا ايكواسيون دو دوزيام دوغري، لي دوني تاعي هنايا ا بي اي سي. نعرفو كيفاش نحلوها. دونك لازم لنا الريزولتا تاعي قد يكون x1 x2، قد يكون غير حل وحيد اللي هو x، ولا قد ما يكونش عندنا حل. صحيح. مادام عندنا هو ماكسيموم زوج حلول
نستعملوا الريزلت تاعنا غادي يكونوا زوج تاع لي فاريابل اللي هما x1 و x2. هنايا غادي نسحقوا اون فاريابل انترميديير اللي هي دلتا نحسبوها. طيب دونك هنايا غادي نزيدو بين لي دوني وبين لي ريزلتا نزيدو نوتر فاريابل نسموها حنايا نسموها دلتا. داكور الحل تاعها راكم ديجا قريتوه العام اللي فات المهم عارفين كيفاش تحلوه. صافي شوف هنايا حسبنا الاولى دلتا فيريفيناها القيمه تاع دلتا كانت اكبر من الصفر عندنا دو سوليسيون x1 x2. سينون اذا كان دلتا اصغر من الصفر عندنا سوليسيون ما عندناش سوليسيون. سينون الا كان دلتا ايكال زيرو عندنا سوليسيون واحده. نزيدكم بالخف اللونغاج الغوريتميك. كي نحكوا حنايا على الغوريتم من دروك غادي نقولوا لونغاج الغوريتميك. سي كوا لونغاج الغوريتميك ولا بسودو لونغاج؟ il détermine de manière structurée يعني غادي نكتب هذه الكتابه اللي كتبتها من قبل غادي نكتبها de manière structurée claire et complète يعني je dois décrire les données تاعي manipulées par l'algorithme ainsi que l'ensemble des données اللي هما les données ou les résultats ainsi que l'ensemble des instructions à exécuter sur ces objets pour obtenir le résultat. Un algorithme ou là on engage algorithme en langage algorithmique un algorithme عنده اسم وعنده ديكلاراسيون وعنده ان جروب داكسيون. ها هو المثال تاعنا. دونك عندي 3 بارتي. لا بروميير بارتي اللي هي لونتيت نسموها حنايا عندها هذا البدايه تاعها نسموها الغوريثم. الغوريثم هذاك تشوفها اونغرا نسموها موكلي. الموكلي هذا ما يتبدلش يبقى دائما كيما راه. صحيح الغوريثم بعد عندنا لو نون تاع الالغوريثم تاعنا في لا فان عندها بوين فيرغول. عندي لا بارتي ديكلاراسيون هي هذه وعندي لا بارتي كور ولا لا بارتي انستركسيون تاع الالغوريثم تاعنا. هنا غادي تصرا التعليمات تاع الالغوريثم تاعنا. هنايا غادي نديكلاري لي دوني لي ريزولطا وهنا غادي ندير الالغوريثم تاعنا. دونك فوالا لونتيت لا بارتي اون تيت qui spécifie le nom de l'algorithme par exemple algorithme espace somme point virgule. يعني عندي الالغوريثم تاعنا هذا هو سموه somme. La partie déclaration ندير فيها elle contient la déclaration des différents objets اللي هما les constantes les variables etc. طيب les constantes اللي هما الثوابت و les variables المتغيرات x1 x2 a b c etc. c'est bon. Le corps de l'algorithme il consiste en une suite d'opérations اللي هو فيه les opérations تاعنا التعليمات اللي غادي نديروهم باش نوصلوا للريزلت تاعنا يبدا بالديبي ويكمل بلا fin. Pour la partie déclaration, donc, tous les objets qui rentrent en jeu pour l'exécution d'un algorithme doivent être déclarés dans la partie déclaration avant toute utilisation. يعني أي حاجة غادي نستعملها أي variable ولا أي دوني غادي نستعملها لازم نديكلاريها الأولى قبل ما نستعملها. Un objet peut être considéré comme une boîte. شوفها كيما قابصة باش نتميزها هذه عندها اسم تاعها عندها لو تيب وعندها قيمة تاعها وعندها لا ناتير تاعها. بمعنى لا ناتير تاعها هنا كان قصده فاريابل متغير ولا كونستانت ثابت دير قيمة هذا ما تغيرش ولا ان نوفو تيب نديفيني هنا. لا ناتير دوبجي peut être une constante une variable ولا ان تيب هذا اللي حكينا عليه حنايا. دونك هنايا une constante sa variable ne change jamais durant l'exécution de l'algorithme. Par exemple القيمة تاع p variable si sa valeur est possible de changer durant l'exécution de l'algorithme ou le type تاعنا اللي هو le nouveau type à définir. في les types عندنا les types prédéfinis نعرفهم حنا ديجا من قبل. عندنا les types entiers الأعداد الصحيحة 2 7 ناقص 74 etc. عندنا les types réels 12 7.39 ناقص 7.2 etc. عندنا le type booléen. هذا le type booléen يدير زوج قيم يا إما vrai يا إما faux وهذا نستعملوه بزاف في لي فارياسيون دي كونديسيون. داكوغ يعني نديرو ا سوبيريور على البي اش غادي تعطينا فغي ولا تعطينا فو. صحيح. عندنا لو تيب تاني كاركتير. اش هو هذا لو تيب كاركتير؟ اي حاجه نقدر نكتبها بالكلافي سي كاركتير من 0 حتى ل 9 من حتى لزاد بلس موان دولار بورسونتاج ايتترا اي حاجه نقدر نكتبها حتى الاسباس سي كاركتير. صحيح. لا كونديسيون باش نعطي قيمه تاع كاركتير لازم توجور تكون اونتر دو كنقولهم دو كوت ولا دو كوت. صحيح.
عندنا dernièrement لو تيب شان دو كاركتير. شان دو كاركتير مجموعة تاع لي كاركتير نديرهم اونتر دو كوت ولا على حسب اللونغاج دو بروغراماسيون تاعنا ولا اونتر دو غيومي. عندنا بروميير اني ليسونس ايتترا. لا نوسيون دو كونستانت كيما قلنا قبيله بي سيتي كونستانت. ديفيني كونستانت سميها بي، نكتب كونست بي نعطيها قيمة تساوي 3.14. هاد القيمة تاعها ماهيش غادي تغير، يعني مثال غادي عندي 20 دائرة غادي نحسب المساحة تاعها، في كل وحدة غادي نستعمل 3.14 ولكن العدد تاعنا يكون كبير بعد الفاصلة، ولي باش كل مرة نكتب 3.14 نكتب لا فاريابل بي الكونستانت بي تاعي نعطيها قيمة 3.14، كل مرة غادي نستعمل بي ولي باش نستعمل هاد القيمة. صحيح. لا نوسيون دو فاريابل قلنا بلي نشوفها كوم اون بواط عندها قيمة وعندها اسم. اكزومبل 5 هاد لا بواط لي فيها 5 وين غادي نستوكوها هذه غتكون محطوطة في الأرض. دونك شاك فاريابل لازم يكون عندها اسم نو إلا كانت في كونترينت باش هاد الاسم تاعنا عنده مجموعة من لي كونترينت لازم مجموعة من لي غيغ باش يكون مقبول. دونك il ne peut y avoir que des lettres majuscules, minuscules, majuscules et des chiffres ABC ou la ABC majuscule, etc. Elle doit, le nom تاعنا تاع la variable, il doit commencer par une lettre où les espaces sont interdits. نعاودوها لازم يكون عنده مخلط ما يهمناش نقدر نحط لي لتر مينسكيل لي لتر ماجيسكيل لي شيفر. يقد يبدا برك بإون لتر ما نجمش يبدا ان شيفر ما يقدش يبدا بنيميرو ولي زيسباس ما يقدرش يكونوا كاينين في لو نون تاع اون فاريابل ولا نسمو حنا ان ايدونتيفيون اون جينيرال. صحيح. ديكلاراسيون تاع اون فاريابل نحبس هنايا غادي الفيديو الجاي ان شاء الله نحط ديكلاراسيون تاع لا فاريابل ان شاء الله.